طب خلينا بقى نشوف رأي الناس. طبعا بمناسبة اقتراب فصل الشتاء، الفترة اللي عشناها في فصل الصيف كانت صعبة جدا. كاميرا صباح الخير يا مصر نزلت الشارع وسألت الناس عن رأيها في الصيف والشتاء، ويا ترى بيحبوا الصيف ولا بيحبوا الشتاء. في نقاش كده بيبقى مهم جدا ما بين شهر سبتمبر واكتوبر بين محب الصيف والشتاء، واول ما الجو يبان فيه كده نسمات الهواء الجميل يبتدي محب الشتاء كده تحس ان هم مبسوطين ومقبلين على الحياه، محب الصيف بيكونوا زعلانين شويه كده ان الصيف خلاص هيخلص. فقلنا ننزل الشارع ونشوف مين اللي يكسب، فريق الشتاء ولا فريق الصيف. فتعالوا بينا نشوف الناس اختارت ايه، نار الصيف ولا جنه الشتاء. نار الصيف ولا جنة الشتاء؟ لا جنة الشتاء طبعا. بحب الشتاء طبعا. ليه بقى؟ عشان انسان طبيعي. اي حد طبيعي بيحب الصيف مش طبيعي. لا يعني الموضوع صعب، في الشتاء كل حاجه سهله وسلسه كده. ايه اكتر حاجه بتحبها في الشتاء وبتفتقدها في الصيف؟ في الشتاء بنفتقد المصيف، جو الصيف ده فرهده كده والواحد ما يعرفش يقعد في اي حته، ولازم بقى تكييف، والمكان اللي ما فيهوش تكييف عرق بقى على طول كده. ايه الحاجه اللي بتحبها في الشتاء وبتفتقدها في الصيف؟ طبعا الجو في الشوارع، في يعني عامه احسن حاجه بصراحه الشتاء ده في كل حاجه كويس. لا الشتاء طبعا. ليه بقى؟ علشان الجو بيبقى احسن والجو ما بيبقاش حر، وبس حر تلزيق. ايه اكتر حاجه بتحبيها في الشتاء ولما بتيجي الصيف بتبقي مفتقداها وعايزه الشتاء تيجي؟ طبعا الجو الحلو والخروجات اللي بتبقى في الشتاء بتبقى احلى. يعني الشتاء. ليه بقى؟ كده الصيف كله حر وتلزيق. اكتر حاجه بتحبها في الشتاء؟ جو بالليل بس. نار الصيف ولا جنه الشتاء؟ جنه الشتاء. ليه بقى؟ لا يعني نار ليه حر ليه. اكتر حاجه بتحبيها في الشتاء؟ المطره. جنه الشتاء. ليه بقى؟ عشان بحبش الصيف بتبقى حر قوي لكن الشتاء بتبقى عادي، بحب الجو وكده. خروجات الصيف ولا خروجات الشتاء؟ خروجات الشتاء، الهدوم تبقى احلى وكده. جنه الشتاء طبعا. ايه بقى؟ الشتاء والمطر، الجو بيبقى لطيف، اما الصيف بيبقى حر وتلزيق والواحد بيبقى مخنوق مش طايق نفسه. الناس اللي بتحب بقى تمشي في المطر اكيد. هي الشتاء احلى من الصيف طبعا. حقيقة طبعا بشكر زميلنا العزيز محمود جميل، لكن انا مش عارفه هل محمود كان قاصد ان هو يسال الناس اللي بتحب الشتاء ولا ده بجد اجماع. يعني هل ده اجماع على فصل الشتاء؟ بس احنا الشتاء برضو يعني جو الشتاء عندنا في مصر حلو قوي الحقيقه.